المتحدة. ضمن جهود مكافحة الإرهاب داخل بلادنا، أعلنت وزارة الداخلية أمس إلقاء القبض على مواطن جزائري يشتبه في انتمائه إلى جماعة جندي الخلافة التي تنشط بالجزائر، والتي سبق وأعلنت مبايعتها لما يسمى بتنظيم الدولة. شيماء أعلم والتفاصيل. بعد عمليات تمشيط موسعة تم أمس إلقاء القبض على مواطن جزائري يشتبه في انتمائه للتنظيم الإرهابي جند الخلافة الذي تبنى اغتيال الرهينة الفرنسي إيرفي كورديل. بلاغ لوزارة الداخلية أفاد أنه بعد تحريات دقيقة قامت بها المديرية العامة لمراقبة التراب الوطني ثم العثور بحوزة المشتبه به على كميات كبيرة من مواد خطيرة وأجهزة تستعمل في الاتصالات اللاسلكية، إضافة إلى أسلحة نارية بمنطقة متواجدة بين بني درار وأحفير. وقد عثرت قوات الجيش الوطني الجزائري على جثة الرهينة بعد مسح وتفتيش لغابة في جبال منطقة القبائل قرب مدينة تيزي وزو. العملية التي قادها الجيش الوطني استندت إلى معلومات قدمها أحد الإرهابيين المحتجزين تكشف مكان دفن الجثة. إيرفي كورديل هو مرشد سياحة جبلية، كان يتجول برفقة أصدقاء له جزائريين في منطقة تيزي وزو قبل أن تختطفه مجموعة جند الخلافة التي انضمت إلى تنظيم الدولة الإسلامية وأعلنت ولاءها بمبايعة خليفته المزعوم أبو بكر البغدادي قبل أيام من خطف كورديل. واليوم وقد نجحت المصالح الأمنية المغربية في إلقاء القبض على هذا المتهم الجزائري، ينتظر أن تفك ألغاز كثيرة رافقت عملية إعدام الرهينة الفرنسي. المملكة تستعد لقمة إنسانية